أهلا وسهلا متابعينا الأعزاء في حلقة جديدة من سلسلة كيف أعرف 202. اليوم عندنا شخصية تريش أونا، أو بعض الناس سموها تريش يونا، من أنمي جوجو بيزار. هذه الشخصية تعتبر بنت الزعيم. من المفترض أنها إيطالية، والمعلومة اللي المفروض أنه الكل يعرفها، أونا متاخذة من رقم 1 باللغة الإيطالية. طبعا من بامبريستو، وهذا الترخيص. نشوف وزن المنتج. 209 جرام. هذا شكلها. اللبس كله علامات حسابية، نقدر نسميها تنورة الرياضيات، زائد ناقص علامة الضرب القسمة. نشوفها من زاوية تانية. نشوف طول المنتج. تقريبا 20 سنتي. وناخذ نظرة من كل الجهات. طبعا هذا المنتج بتحصلوه في قسم مجسمات جوجو بيزار. إذا عجبكم بنحط لكم رابط في الوصف. شكرا على المتابعة.